ذاك اليوم آل عبس، هو مو بس عند آل عبس. هواية شباب ماتوا بالعمل. يمكن وصلتكم المعلومة. صحيح. يجون اثنين. لأنه للأسف شبابنا أغلبهم يشتغلون خارج السماوة. فتقريبا الأربعة وخمسة جو آل عبس شهداء. لا حول الله. بالعمل. فأنا كتبت على هذا الموضوع، قلت بكادو ديها للوقت حط منواه. الله. مو بحي واحد، مو حي الله واحد. لا. الله. كاتو يا جهال. بالكادود. مال جهال. بكادو ديها للوقت حط منواه. كم شاب على درب النجف وديناه. وسافه والله. كم شاب على درب النجف وديناه. بصدر الفارقوهم خضرا كم آه. الله الله. بصدر الفارقوهم خضرا كم آه. هاه بصدر عضاك بقد يوميتك. هاه بصدر عضاك بقد يوميتك. هم 25 صواب بقد. الله أكبر. الله الله. لا إله إلا الله. الله يهديك. الله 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 الله. صدر عضاك قد يوميتك. هم 25 25 صواب. الله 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 على هذا التوظيف الرائع والألم الرائع. تسلم. بالعادة يكون الألم، لكن حتى يا أخي حتى الألم خليه جمال. عيد، عيد. أبشر مولاي. شلون بكادود الجهال؟ بكادود الجهال للوقت حط منواه. وكم شاب على درب النجف وديناه. لا حول الله. بصدر الفارقوهم خضرا كماه. هاه بصدر عضاك بقد يوميتك. هاه بصدر عضاك بقد يوميتك. هم 25 صواب بصدر عضاك بقد يوميتك. فيصل بعد لا تهوس، اسأل السيد.